صباح الخير البنات، كيف صبحتوا؟ مزيان؟ كي دوزتوا عيدكم؟ نتمنى يكون كلشي على خير وبخير، كلشي دوز العيد مزيان. عرفتوا دابا قبل الناس راكم عارفين هذا النهار الاول ديال المدرسه، فايقه بكري على حساب lunch box، كنصاوب لبنتي lunch box ديالها، داكشي راكم عارفين. انا درت لها غير سباكيتي، قالت لي ماما ديري سباكيتي، درت لها سباكيتي وفطور غندير لها بسبوسه وصافي. الا جات شي بركة واحد العصير كيعجبها حتى هو غادي نديرو لها وصافي. هادشي اللي كاين وانتم معايا. واحد الحاجة وقعت لي هاد الصباح هذا، عرفتي مع جيت نطيب لها ال lunch box ديالها مع سنة البوطه. واحد النصيحة البنات، تعلموا تبدلوا البوطه وتعلموا تعتمدوا على راسكم. راه ماشي دائما ما خصناش نديروا هادي ولا هادي ماشي ديالنا، هي ولكن خصك تكوني كتعتمدي على راسك. هاد النهار كاين، هاد النهار تقدري تكوني ماشي بوحدك، غدا تقدري تصبحي بوحدك. يعني خصك تكوني كتعتمدي على راسك، تعرفي تبدلي البوطه، تعرفي ديري شحال من حاجة، ما تبقيش غير حاله فمك. عرفتي راه دغيا وخصني نسربي دغيا والله العظيم. دابا هي ديال سباكيتي باقا كطيب وسميتو سباكيتي باقا كطيب، وهذا و la sauce بالكفته حتى هو. يعني كون ساليت، ولكن ساليت لي البوطه وعاد حاولت نبدل ديال الشوفو مع ديال سميتو مع ديال الطياب. المهم هادشي اللي بغيت نقول لكم. عرفتي واحد الخلعة صافي يدي كي دارت لي يدي بقوة الزربه. والمهم هذه غير واحد النصيحة، بقاو البنات هذا بقاو تبدلوا، بقاو تعتمدوا على راسكم والله العظيم. والله تعلموا شحال من حاجة تعلموها، تبدلوا البوطه، ديروا شحال من حاجة، تمشيو تجيبوا البوطه. والله راه خص بنادم يكون قادر عارف، ماشي تاع لا قادر عارف. ايوا الله يدير شي تاكل وصافي. المهم انا دابا قربت كنتسنى غير سباكيتي دير سباكيتي طيب ونديرها في ال lunch box ديالها وصافي. وانتم معايا. عرفتوا البارح درت واحد الخبيز زوين والله الا جا غزال، واحد الخبز تنشاركو معاكم. صافي درت لها البسبوسه ديالها، هنا درت لها البسبوسه وهنا درت السباكيتي. ما غنسدهاش دابا، نخليها بلاتي تبرد شي شوية وصافي. هادشي اللي كاين. عرفتي كاينه واحد الصبحه واحد الشمشه هاد الصباح زوينة في افران وصافي. هادشي اللي كاين. وغندير لها العصير ديالها، انا نوريكم العصير اللي كتبغي. صافي كتبغي هذا ديال piña colada، ما كاينش في الصغار، كتبغي هذا ديال piña colada. غادي ندير لها القريعه ديالها، خديت لها واحد القرعة العصير الدجاج. ما كنبغيش ندير لها ديال ميكا، ميكا راكم عارفين العصير ديروا لها في قرعه ميكا ولا شي حاجة. ما خديت لها هادي ديال الدجاج وصافي. غنخلي هادي تبرد شي شوية صافي، وندير لها العصير ديالها في القريعه، نديرو في الثلاجة حتى تبغي تمشي، وعاد نجمع لها هادشي هذا. نديرولاش من دابا باش ما تسخنش. بسم الله. شوفوا علاش مش عرفتي ضربه لي، ولي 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 هراقت، بقيت كنشوف فيكم ومشى العصير. خير الخير خير الخير خير الخير والله الا بقيت حابة فمي نشربوا من هاد العصير الصباح. صافي انا عرفتي بقيت غير كنكون، ايوا معليش من الخير. من الخير يا البنات، من الخير. شوية هادي نمسحو هاد الشيء. صراحة هاد الصاني هذا، هاد الصاني زوين صدق العظيم كيمسح، كيمسح مسيح نيت. صافي هادي غنسدها دابا، نسدو هادي هنا. والماء ما حتى يجي باباها هو غادي يشري لها الماء باش ما خليناش الصباح. ندير لها البسبوسه ديالها، ندير لها الفرشيطه ديالها باش تاكل سباكيتي. صافي والقريعه ديال العصير. لا هادي غنديرها في الثلاجة حتى تبغي تخرج. واحد المسحة هاد. Les lingettes. هذا صدق زوين، غير جربوها البنات هاد الصالي. انا خديت هاد المرة ديال الحامض، ولكن زعما ما كاينش الفرق، بحال بحال جوجهم زوينين. هذا كيعطي الحامض كيعطي واحد الريحة زوينة. هذا حتى هو نديرو في الثلاجة. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا غنمشي نوجد ليها حويجاتها، لبسها واحد تيشيرت وشورت ديالها، دابا الحال سخن. وهذا ما كان اليوم عندها ال théâtre، ما غادي حتى 5، حتى 5:15، من 5:30 عاد تكون في الدار، يعني النهار كامل. وصافي وغادي نوجد الفطور ديالي مسيو. هادشي اللي كاين. عرفتي صبحات الدار واحد الروينه، عرفتي كندور لكم التليفون لهاد الجي لهاد الجي، والله الا زعما هاد القضية كتستر، كتشد واحد الاتجاه مزيان ما فيهاش الفرشة. ناري ندور لكم الجهة الاخرى تخلعوا تهربوا. ايوا المهم نخليكم دابا نمشي نوجد لها حويجاتها باش نخيطها، حيت ما عرفتش ال transport، عرفتي علاش ما بقاتش كتبغي تمشي ليا في ال transport. والله الا نعرف هاد السؤال هذا محيرني، ما بقاتش كتبغي تمشي في ال transport. ايوا صافي نوجدو الحوايج وهذا ما كان. سلام الشيدات. سلام، صباح الخير. صباح الخير، كيف صبحتوا هذه مزيان؟ شيدة لبسات الحويجات ديالها ديال ستيف، درت لها هاد المشيطة هادي. انا قلت لها خليها تكون مطلوقه بحال هكا. هاي جاتها زوينة بنتي فنة. وبوك لي شعري. يا اختي ودبان. دبان دبانات. نقول لهم bye bye، تنجي من l'école. تنجي من l'école. البنات بعد ما ساليت الروينه، عرفتي واحد الروينه دازت عليا هاد النهار، وجدت هاد البيتزا هادي بالدقيق الكامل، بالنخاله ديالو. شوفوا كي جات، شوفوا عرفتي جات واعرة. ها انتم رطبه. الا بغيتو نشارك معكم الطريقة ديال العجينة خليوها ليا في commentaire ونشاركها معكم. ها انتم شوفوا كي جات البيتزا، جات واعرة والله الا ورطبه غزاله. صافي ودرت واحد الكغاطا وصافي هادشي اللي كاين، الله يجعل شي بركة. وصافي وعجنت خبيز ديال بحال العيش، كنحتاجو هكا لشهد l'école والله الا زوين، كنحتاجو لها هكا فعاود ما ناخذ لها الخبز ديال البرجر، كنصايب لها داك العيش وكنديرو لها هكا كفيته مع الكيتشوب وهكا وبطاطا مقلية.